السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل مشاهدينا اللي بيشاهدونا دلوقتي على شاشة قناتنا قناة الحدث اليوم وبرنامجنا الجديد أحلى كلام مع ميار الببلاوي. أنا طبعا النهاردة معاكم بعد العيد وبعد أجازة العيد وبعد ما خدنا فترة جميلة جدا من الراحة والاسترخاء والأجازات والتعديل في مواعيد النوم والساعة البيولوجية البايظة خالص. كلنا لسه بقى بنظبط مواعيد نومنا وبنظبط ازاي ان احنا يعني نتعامل بقى مع اليوم بكل متطلبات الحياة بقى، الصحيان والصلاة والشغل والستات في المطبخ كل ده. لكن النهاردة أنا طبعا في برنامجي الجديد هبقول لكم فكرته إن شاء الله كده في عجالة. لكن النهاردة هنتكلم على موضوع بيهم الستات جدا، أنا وإنتي وناس كتير قوي بتبص علينا. يمكن في فيلم محامي خلع على ما أعتقد كانت داليا البحيري عايزة تطلب الطلاق وتعمل الخلع عشان جوزها بيعمل إيه؟ تفتكروا بيعمل إيه؟ بيشخر. فعلا الشخير ده مشكله جامده جدا. انا بشوف اطفال صغيره من كتر ما بيجروا بيلعبوا بيتهدى حلو تلاقي البيبي بيشخر، فما بالكم بقى لما يكون راجل شغال طول النهار. وفي ناس ورجاله كتير اعمالهم يعني بيستخدموا قوتهم العضليه كتير جدا، وتسمعوا بقى السيمفونيه السبعه لبيتهوفن وهي بتتقسم. طبعا الستات بيجي لهم انهيار عصبي، في ستات بتتاقلم. انا اعرف ست ما بتعرفش تنام الا على شخير جوزها، لكن في ستات ما بتقدرش. طبعا ده كله لازم يكون في حد متخصص يتكلم عنه. احنا فكرنا نجيب دكتور نفسي، طب نجيب ستات ونتكلم معاهم، لكن انا بحب ان احنا بندي لكل مقام مقال، وهل يفتى وملك في المدينه. وبما اننا معانا النهارده اشطر دكتور انف واذن وحنجره، دكتور يعني احنا النهارده قعدت اتواصل مع دكاتره كتير جدا، لكن اخترت الدكتور مصطفى الزيادي ده بالذات لانه عنده حل للمشكله دي ومشاكل كتيره جدا من اللي بتقابلكم في الانف والاذن والحنجره. برحب انا وانتم بدكتور محمد مصطفى الزياتي، استشاري جراحات المناظير والانف والاذن والحنجره، اللي منورنا النهارده عشان يقول لنا احلى كلام. ازيك يا دكتور؟ اهلا بيكي، ازيك يا منور؟ عامله ايه؟ منورنا يا دكتور. ربنا يخليكي. ازيك؟ اخبارك؟ يمكن إيه؟ كل اعمالي الفنيه يعني يمكن انا مسلسلات كتير قوي اشتغلت فيها وبرامج، بس فعلا مشكله الشخير دي ما حدش اتجرأ وقال لي يتكلم فيها، فقلت افتح الكلام بقى ونتكلم احلى كلام عنها. ان شاء الله نتكلم احلى كلام باذن الله. اتفضل. بصي، مشكله الشخير دي احنا دلوقتي الشخير عندنا في شخير الكبار وشخير الاطفال. تمام. لازم نفرق بين شخير الاطفال وشخير الكبار. خلينا ناخد شخير الاطفال كده في عجاله لان ده حاجه بسيطه، وبعدين ننتقل للموضوع الاكبر اللي هو شخير الكبار. شخير الاطفال بنسبه 95% بيبقى سببه لوز ولحميه. لوز ولحميه، لحميه كبيره سد الانف. تمام. الطفل بيفتح بقه بيبدا يشخر وهو نايم، مع الوقت بيبدا يحصل تضخم في اللوزتين، بيبقى حجمهم كبير قوي، حاجه اسمها كيسنج تونسل. اللوز كبيره بدات تسد منطقه الحلق، فاصبح النهارده مناخيره مقفوله باللحميه والحلق مقفول باللوز الكبيره، فيبدا الطفل يشخر لدرجه ان هو ممكن يوصل لمرحله انه ينقطع النفس كذا مره بالليل، وتبدا مامته تقول الولد بيشخر وبحس ان نفسه اتقطع. ده خطر يا دكتور جدا جدا جدا. لدرجه ان امه تقول يعني لما بيجيني في العياده وكده تقول لي انا بحس ان الولد مات، فببدا اصحيه يعني افوق عشان النفس يرجع. بقول لها ده صح، يعني ما تسيبوهوش. يعني انت الولد اللي بيوصل لمرحله ان هو بيشخر جامد جدا ونفسه بيقطع اثناء النوم، الصح ان انت تصحيه، مش ان انت تقولي ده تفرحي تقولي ايه خلاص ده بطل لا، هو مش بطل يشخر، هو نفسه قطع. هو نفسه قطع، حصل له سليب ابنيا. تمام. طبعا احنا يعني اول ما تلاقي ابنك بيشخر يستحسن كل ما تبقي بدري تعرضيه على دكتور انف واذن، كل ما يبقى احسن. ما تستنيش لما اللوز تتفاقم. بمعنى ايه؟ انا النهارده ابني بيشخر وعنده لحميه في الانف، انا لما اشيله اللحميه انا كده حميته من ان هو يتنفس عن طريق بقه، حميته من ان هو يدخل في مشاكل في الجهاز التنفسي السفلي اللي هو الشيست يعني. تمام. حميته من ان اللوز يحصل فيها تضخم ونضطر ان احنا نشيلها مع اللحميه، حميته من ان يقطع نفسه اثناء النوم وده بيحمل على القلب، حميته من مشاكل كتيره تخص النمو، لان انت عارفه طبعا الطفل اللي هو بيشخر جامد اثناء النوم وكده ده ما بينامش كويس، نومه بيبقى شالو. انا في ناس بتسمع صوت شخيرها يا دكتور. يعني ايه ناس بتسمع صوت؟ يعني وهي نايمه بتسمع صوت الشخير بتاعها. لا مفيش الكلام ده، ما ينفعش. اللي حواليه هم اللي بيسمعوه، لكن هو لا. لكن هو لا.
واخده بالك. فالافضل طالما طفلك بيشخر وهو نايم تعرضيه على دكتور انف واذن، لقيتي اللحميه عنده كبيره تشيليها قبل ما تدخلي في المشاكل بتاعه اللحميه. احنا اللحميه دلوقتي كنا زمان يقول لك استنى لما يكبر، لما يعدي 3 سنين، خلاص الكلام ده بقى قديم قوي. ممكن هو لسه مولود من عمر 7 شهور بنشتغل. هو من 7 شهور بنحس بشخير الولد على او حسب الخنفره دي؟ لو حجمها كبير طبعا. لو حجم اللحميه في كبير ناس بتتولد بلحميه كبيره. هم اوريدي هو بيتولد بيها. لحميه الاطفال دي لحميه في البلعوم الانفي، واخده بال حضرتك، في النيزوفارينكس، دي ادينويد، دي بيتولد بيها الطفل. كل ما بيكبر بتكبر معاه، فبتبدا الاعراض تظهر عليه. في اللي يظهر عليه عند عمر 7 شهور، في اللي يظهر عليه عند عمر سنه سنتين، على حسب مقدار النمو بتاعها. تمام. اول ما تلاقي الشخير عالي واللحميه حجمها كبر، طبعا هتعرفي ان اللحميه حجمها كبر من خلال دكتور الانف والاذن. لما توديه له هيعمل منظار بسيط كده على الانف، هيلاقي حجم اللحميه كبير، دي تشيليها تجنبا لان اللوز تبوظ، تجنبا لان هو يفتح بقه يتنفس من بقه. خلي بالك انها كمان بتاثر على الاسنان في الاطفال. على الاسنان؟ بتاثر على الاسنان. المعلومه دي جديده يا دكتور. اللوز اللحميه وفتحه البق والطفل وهو نايم والشخير بتأثر على الأسنان في الأطفال وبتغير معالم الوش. ده احنا عندنا اللحمية حاجة اسمها ادينويد فيشيس. يعني ايه ادينويد فيشيس؟ اللحمية بتغير معالم وش الطفل. تلاقي الفك السفلي ده ريتراكتد داخل لجوه، تلاقي الشفه بقت طالعه لفوق شويه، الاسنان بقت مش رصتها مش مظبوطه، بتاثر على الاسنان طبعا، بتاثر على وحجم الانف. يعني ايه حجم الانف؟ يعني ممكن حد طفل يكون مولود عادي مع كبر اللحميه مناخيره بتكبر معاها؟ لا، المناخير ما بتكبرش، لان اللحميه احنا اتفقنا انها مش في الانف، هي خلف في التجويف. برافو عليك. هي ده برضه من الاسئله اللي الامهات بتسالها. لا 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 لا، احنا اتفقنا انها مش في الانف، احنا اتفقنا انها خلف الانف، هنا في البلعوم الانف، النيزوفارينكس. الدكتور ما عندوش منظار، هيعمل لك اشاعه اكس راي، بس طبعا لازم اللحميه. طبعا اللحميه دلوقتي طبعا كل الناس عندها فوبيا. طب ما انا اشيلها يا دكتور وهترجع تاني. حبيبي، بترجع اللحميه دكتور؟ اللحميه لو انت شايلها جراحه ايوه هترجع، بس لو انت شايلها منظار وليزر او منظار وكوبليشن مش ترجع. ليه بقى؟ اشمعنى؟ ايه الفرق؟ اشمعنى؟ لان انت حضرتك لما بتشيليها جراحه عمرك ما هتعرفي تطلعيها كامله. اكيد هيبقى منها اجزاء، لان انت ما بتشتغلي جراحه بتشتغلي بلايند وانت مش شايفه، او انت مش واصله ليها بالظبط لان مكانها بعيد ورا، واخده بال حضرتك. لكن لما بتبقي شغاله بالمنظار انت بتبقي الدنيا كلها باينه قدامك، في سكرين شاشه قدامك، شايفه لو حتى طلعتي 90% ومتبقي اجزاء منها بتقدري تطلعيها، فبتطلع كامله وبتبداي تقفلي مكانها بالكوبليشن. ده حديثا خلاص بيبقى الموضوع انتهى تماما، وان شاء الله ما ترجعش تاني. ودي مهمه لان زي ما قلت لك الشخير ده بيأثر على حاجات كتيره جدا، بيأثر على نمو البيبي. يعني انت لو جبتي بيبي عنده سنه او سنتين عنده لحميه وبيشخر ونايم، والتاني عنده سنه سنتين ما عندوش لحميه ونمو طبيعي، هتلاقي النمو ده اقل من النمو ده. الوزن مظبوط عند دوت، والتسنين ومراحل التسنين كده، فبتفرق كتير جدا. ده بالنسبه للحميه عند الاطفال. طب دكتور، انا عشان حضرتك تطرقت لنقطه الليزر يا جماعه، عايزه انوه ان دكتور محمد مصطفى الزيات كمان معاه دبلومه جراحه الليزر من معهد الليزر في جامعه القاهره، وعضو الاكاديميه الامريكيه لاضطرابات النوم وعلاج الشخير، وعضو الجمعيه العربيه لامراض الانف والجيوب الانفيه. انا اسفه يعني ان انا عملت انتربتنج يا دكتور، بس عشان حضرتك كنت بتتكلم عن الليزر فعايزين نقول ان حضرتك متخصص في هذا المجال. بالظبط. ودلوقتي بقى الاحدث منه الكوبليشن، ده جهاز حديث جدا عامل طفره على مستوى العالم كله. بنشيل باللوز واللحميه، بتشيليها كامله ما بيحصلش ريكارنت، ما بترجعش تاني. الالم بعد العمليه بيبقى بسيط تمام، فبيخلي الطفل ياكل. كمان كانوا بيقولوا يا دكتور اللي بيعمل عمليه اللحميه بيحطوا له اسمه ايه، خابور ده ولا لا فتيل؟ ده هنتطرق لها في لحميه الكبار. ارجوك خلينا ما ننساهاش. حاضر تمام، حاضر. هنتطرق لها في اللحميه بتاعه الكبار. لحميه الاطفال لا، احنا بنشيل وبنقفل مكانها بالكوبليشن، ده احدث جهاز على مستوى العالم. زي ما قلت لك ده بيقلل كميه الدم اللي بيفقدها الطفل اثناء العمليه، بيخليه مش حاسس بالم قوي فبياكل ويشرب، وده بيخلي معدل الشفاء بتاعه بيبقى اسرع واسهل. وما بيتحطلوش اي حاجه لا نتيجه لا العمليه. لا. ده عند الاطفال. طيب تمام. هيبقى ده ينقلنا بقى ان احنا دلوقتي كأم انا لحقت ابني بسرعه واتعاملت مع المشكله وحليتها بالطرق اللي حضرتك اشرت اليها، وكمان ان بقى في اجهزه حديثه زي الليزر والكوبليشن اللي حضرتك قلت عليهم. تمام. الكبار بقى، الكبار ده بقى مشكله خراب البيوت. تمام. بصي الكبار ده
اول ما بيجيني العياده دلوقتي واحد مع زوجته كده وبيقول لي ان هو بيشخر، او العكس هو جاي معاها وبيقول لي ان هي بتشخر. في ستات بتشخر في وبتبقى يعني اجريسيف يعني قوي كده، وبيبقى صوتها يا خبر ابيض، والله دي فضيحه وفضيحه وبتعمل مشاكل، عايز اقول لك بتقلل رهيبة. من انوثه المراه جدا. وعايز اقول لك انها يعني عايز اقول لك 90% من مشاكل الطلاق بسبب الموضوع ده. يا خبر. اه اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم خالص. هنعمل ايه؟ عايزين هبص على العيانه. اول حاجه الوزن دي نمبر 1. مفيش حاجه هنتكلم فيها دي قبل الوزن تماما. تجيني ست قد كده، رقبتها قصيره، رقبتها قد كده، مش عايزاها تشخر ازاي؟ طب ايه علاقه الرقبه بالشخير؟ وهي نايمه كل ده الدهون ومساحه الرقبه الرهيبه دي بيعمل كولابس ل او يعني يعني خط سير الهواء بيقفل. طبعا مقفول بالدهون. بالظبط، الله ينور عليك. يبقى اول حاجه الاوبيزيتي او السمنه يعني. تاني حاجه هندور عليها لو راجل، موضوع التدخين والناس اللي بتشرب كحوليات والناس اللي بتاخد مهدئات والمرضى النفسيين والمرضى اللي بتاخد علاج نفسي، ده برضو بيفرق معايا جدا في موضوع الشخير. يا خبر. طب ده معلش يا دكتور، يمكن انا فضلي. دقيقه شويه انا. تحت أمر. ليه ايه علاقه ده بده؟ يعني ده برضو كل حاجه نوضح للناس. علاقه انت بتتكلمي على الادويه وكده اللي هو بياخدها، الناس اللي بتاخد كحوليات او وكده، ده بيحصل مشاكل في عضلات، بيعمل مشاكل في التنفس نفسه، في الجهاز التنفسي. بيخليه مش شغال بالكفاءه المظبوطه ليه، فبيؤدي الى الشخير. تمام. وطبعا وبيأثر على كمان على سنترال كمان على المخ طبعا زي ما انت عارفه. ولا عايزه ولا بيأثر كمان سنترال على المخ والاشارات اللي بتوصل للجهاز التنفسي عشان يتنفس بطريقه سليمه. نبدأ بعد كده نشوف وظائف الغدة الدرقية. لو في نقص أو خمول في الغدة الدرقية، ده من ضمن الحاجات برضو اللي بتأدي للشخير. خلاص استثنينا الحاجات دي، نبدأ بقى نكشف على المريض. تمام. نبدأ نكشف على المريض ان الشخير في الكبار مش لازم زي الأطفال يكون مشكلة في الأنف. والله ممكن يكون مشكلة تانية خالص. شوفي، من أول الأنف لحد ما تدخلي الحنجرة، كل الطريق ده وارد يبقى فيه اي مشكله، خبر. او مشكلتين او 3. عشان كده احنا حتى لما بنيجي نعمل لهم عمليات بنسميها ايه؟ مالتي ليفل سيرجري، يعني بنشتغل على كذا مستوى. وصلت؟ انا فعلا اول مره اتخيل. يعني احنا خلاص احنا كنا عارفين بدل حد بيشخر عنده مشكله لحميه ولوز. عشان كده قلت لك هنفصل الاطفال عن الكبار. أيوة. حلو الكلام. خلينا نتعلم بقى. جميل. طيب هنبدا ان احنا نفحص المريض الاول، الفحص العادي بتاعنا خالص، السيمبل خالص اللي في العياده. نبدا اول حاجه نفحصها هي الانف. تمام. نشوف لو في اعوجاج في الحاجز الانفي، ده ممكن يعمل لي شخير. لو المريض ده عنده تضخم في الغضاريف بتاعه الانف، دي بتبقى قافله الانف، دي تعمل له شخير. لو المريض ده عنده لحميه جيوب انفيه، دي تعمل له شخير. واخده بال حضرتك؟ فحصت الانف ولقيت الدنيا كويسه والغضاريف كويسه والحاجز الانفي مش الدنيا تمام التمام. ببدا انقل على ستيج 2 وابدا اشوف منطقه الحلق. لو في تضخم في اللوزتين كبير وسقف الحلق مترهل، ده يعمل لي شخير. يترهل من ايه بقى؟ يترهل ممكن من سمنه، يترهل ممكن ان اللوز حجمها كبير فده عمل ترهلات في سقف الحلق. وده اسباب كتيره بتعمل ترهل لسقف الحلق. ممكن بعد كده يبقى المشكله في الحنجره، في لسان المزمار وكده. فانا طيب فحصت ده كله، لقيت الدنيا ما فيش فيها مشكله. يجيني عيان يقول لي انا اتفحصت، كشفت عند دكاتره كتير، ما عنديش حاجز انفي وما عنديش لحميه مش عارفه ايه، ما عنديش حاجه في البلعوم ولا في كله تمام. جميل جدا. سالت المدام مراته، طيب الراجل ده يا دكتور ده بيشخر سجلي له زي ناس انا عارفاهم. طيب سجلي له. هقول له همشيه؟ لا مش همشيه. هعمل له ايه؟ هقول لها طيب اول حاجه هو بيشخر ولا بيشخر بس، ولا نفسه بيقطع اثناء النوم؟ يعني لازم هي تاخد بالها. حلو قوي. قالت لي يا دكتور ده بيشخر ونفسه بيقطع اثناء الايه؟ النوم. هعمل له، هبعته يعمل حاجه اسمها سليب لاب. ايه بقى سليب لاب ده يا ميار؟ سليب لاب ده يعني معمل نوم. معمل النوم ده زي جهاز كده معين، مش عايز اطول عليكي فيه. تمام. بيدخل فيه المريض وبينام، وبنعرف ده عشان اعرف ايه هو سيمبل سنورنج يعني شخير عادي، ولا الست دي بتتبلى عليه وعايزه تخلص منه وبتتلكك. واخده بالك وبتتلكك والراجل ده فعلا
عنده حاجه اسمها اوبستراكتيف سليب ابنيا، او يعني نفسه بيقطع اثناء النوم. حلو قوي. جالي معمل النوم وقال لي ان هو الراجل ده عنده اوبستراكتيف سليب ابنيا، وان الراجل ده بيشخر ونفسه بيقطع الست اثناء طلعت النوم. بريئه ومش حلو. متهمه. نبدا ندخل في المرحله الثانيه اللي هو نعمل له حاجه اسمها منظار النوم. ايه بقى منظار النوم ده بقى؟ كل الخطوات دي ما هو بالراحه، ما احنا مش عايزين ناخد الامور ما شايفين ببساطه دقة وبالراحه. دكتور محمد مصطفى، يعني دقة حضرتك انك بتاخد الموضوع ستيب برافو عليكي. مش هاجي من الشارع يلا خش على اوضه العمليات، سيبك من الجو ده. تمام. عملنا له منظار النوم. ايه بقى قصه منظار النوم ده بقى؟ عايزين اقولها لك كده بطريقه سيمبل جميله عشان تفهميني. العيان ده بينام كما لو كان نايم في بيته. بنديله حاجه معينه بينام بيها. تمام. حلو. نايم كانه نايم في بيته بالظبط. حلو قوي. بيبدا المريض مجرد ما ينام ايه اللي هيحصل؟ هيشخر. برافو عليك. اروح انا داخل بالمنظار اشوف فين مكان القفله. زي وصلت؟ فهمت. اشوف مكان القفله. انا داخل بالمنظار لقيت مكان القفله مثلا ان مثلا ايه البلعوم مثلا في ترهلات، سقف الحلق مثلا بيسقط، في مشكله مثلا في الحنجره. وصلت؟ تك او ملامس المشكله، عارف المشكله بس انا كده عرفت المشكله فين. تمام. اصحيه ونتفق مع بعض انت مشكلتك كذا وهنعالجها لك بالطريقه الفلانيه. حلو الكلام. بس كده يبقى احنا كده حددنا الايه؟ حددنا المشكله بتاعتنا عن طريق ايه؟ المنظار اللي احنا عملناه له وهو نايم. ممتاز. والخطوات ديت بتتحط زي ما حضرتك قلت كده ستيب باي ستيب. في حاجه تانية. ايه هي؟ دلوقتي انا ممكن نعمل له الايه؟ المنظار. حلو قوي. ممكن ما تلاقيش مكان واحد، مش احنا اتفقنا قلت لك في الاول مالتيبل ليفل سيرجري. يعني ايه؟ ممكن تلاقي حته بتقفل هنا وحته بتقفل هنا وحته بتقفل هنا، وكل مره مختلفه. لا. يعني كل مره ينام ولا هي نفس الحته؟ هي تمام. بس انت دلوقتي لازم تعملي تشيك من اول ما انت داخله من الانف لحد ما توصل الحنجره. هو انت دلوقتي تروحي داخله في الانف لقيت خلاص هي دي، لازم اكمل. ايوه لازم تكملي. ما هو انت دلوقتي لقيتي المشكله مثلا وليكن لما بينام المشكله في الانف، تروحي طالعه وتقولي له تيجي تعملي له مثلا العمليه، يقول لك انا لسه بشخر. ايوه ما انت ما كملتيش المسار. بصي يا منار، هو بصوي، هو طريق. انت هتاخدي البصوي او الطريق ده من اول الانف لحد ما تدخلي الحنجره، تمشي في البصوي كله، مش مع اول طوبه حتى اقول لك خلاص انا لقيت المشكله وحليتها. طوبه لا انا مش مكمل خلاص هي الطوبه دي، لا ممكن يبقى في طوب كتير. يا ساتر. سوري يعني في التشبيه. لا مهم. انت فاهماني؟ لان ممكن يبقى عنده مثلا وليكن الغضاريف مثلا في الاخر اللي هو الجزء الاخير في الغضاريف اللي هو البوستيريور بيقفل. تمام. معاه ان مثلا سقف الحلق مترهل شويه، معاه ان البلعوم في شويه ترهل. مجموعه مشكلات. برافو عليك. يبقى انا هشتغل عليهم، لان لو عملت له حاجه واحده انا ما حلتلوش مشكلته، او لو حلتها هتبقى نفس المشكله موجوده. يبقى احنا ما عملناش حاجه. يبقى انا لازم اخد الايه؟ الخط كله. برافو عليك. زي خيط هتمشي وراه لحد ما يوصلك للاخر. تمام. طيب عيان دلوقتي عرفنا ان هو القصه كده وعرفنا المشكله فين وتمام التمام ومية مية. يجي يقول لي لا يا دكتور انا خايف، اصل الناس عقدوني وخوفوني من العمليات وانا مش عايز اعمل عمليات وانا خايف وانا حاسس ان انا هموت. خلاص يا حبيبي ما تعملش. جميل جدا. في جهاز اسمه سيباب. سيباب هتحطه وانت نايم. كمل بقى على السيباب. طب خلاص هو حر. تشوف اعلانات مش عارفه احط لصقه ايه ومش عارفه. سيبك من الكلام ده. فشر. بس يبقى هتنام بايه؟ هتنام بالسيباب، ما قدامكش غيره. ايه السيباب ده بقى؟ السيباب ده زي جهاز كده، عارفه عامل زي ايه؟ شفتي لما الناس اللي بتجي لها ازمات يروح يحط في هو حاجه شبيهه كده مثلا. حاجه شبيهه كده. خلاص عشان ما عقدش الناس قوي وندخل في كلام تفاصيل. ده ملوش سايد افكت ولا حاجه؟ لا ملوش سايد افكت. خلاص هو متقبله نفسيا واجتماعيا وكل حاجه، خلاص جو اهيد. حلو الكلام. او عيان دلوقتي جاي لي واخده بالك قد كده ليه؟ طيب ده انا هعمل له عمليه، او عنده مشاكل تمنعه من التخدير. ممكن صح. برافو عليك. خلاص مش هعمل لك العمليه. طب ما انا عندي وعي. طب حبيبي انت عندك مشاكل مش هينفع تاخد بنج. يبقى انت حلك الوحيد السيباب. يبقى السيباب يا عيان رفض، يا عيان اوبيزيتي عنيفه،
تمام، يا عيان عنده مشاكل تمنعه من الايه؟ تخدير. من الانستيزيا، اه التخدير يعني. أيوة. خلاص. أيوة. طيب تعالي بقى دلوقتي نشوف ايه مشكله. انا مستمتعه، ربنا يخليك. انا مستمتعه، انا مش الموضوع عارفه، لما انا ناخده فرحانه جدا ان انا قاعده اتعلم. سيمبل يا ميار، اتفضل يا دكتور. يمشي معانا بطريقه ظريفه وسهله، والمشاهد انا ممكن اكلكع لك الحلقه. لا طبعا، ده انا جميل؟ ده مش واكلمك برنامجي. كلام مش انجليش معايا. واكلمك كلام علمي، تقومي زي ما دخلتي زي ما طلعتي. لا انا طبعا. عايز اديها لك بطريقه سيمبل ليكي وللمشاهد، عشان تطلعوا فاهمين الموضوع بطريقه سيمبل. اصل انا عندي المشكله، فانا يعني عندي مشكله من جهه ما، فانا بسمع طيب. بمنتهى الاهتمام. طب هو دلوقتي ايه هو مشكله الشخير دي؟ طب انا مش هستعمل السيباك، خلاص ما تستعملش. ده بيقفل خالص على البق يا دكتور؟ لا هو مش ده؟ بيقفل، يعني هو بيساعدك في التنفس. تمام. حلو قوي. طيب انا دلوقتي مش هستعمل سيباك، ماشي، مش هعمل عمليه، ماشي. طب انا يا دكتور ممكن يحصل لي حاجه؟ ممكن يحصل في له ايه بقى؟ مضاعفات طبعاً. للشخير للكبار زي ما في للصغير. برافو عليك. ايه بقى المشكله؟ اول حاجه ضغط الدم المرتفع. هتلاقي المريض ده واخده بالك ضغط الدم بتاعه عالي، بيتابع مع دكتور الباطنه، دكتور الباطنه مش عارف يعمل له كنترول على الضغط العالي. بيعلى ويقول لك انا مش عارف الضغط بيعلى من ايه. حلو قوي. وبياخد علاج والدكتور الباطنه مش عارف يعمل له كنترول. انا لله. تمام. دي نمبر 1. نمبر 2 سكره بيعلى ومش عارف يعمل له كنترول. تمام. مشاكل في القلب ممكن تصل لايه؟ تصل للذبحه الصدريه. تخيلي. يا خبر ابيض. مش شخير؟ مش شخير. اتفضل يا اللي دكتور معاه كمل. مش السيمبل سنورنج، آه. مش الشخير العادي، السيمبل لا اللي معاه اللي هو السنفوكيه العاليه، obstructive sleep apnea، اللي هو بيقطع النفس. برافو عليك. بالظبط. حلو الكلام. تمام. طب ممكن توصل لمرحله ان ممكن يحصل سكته دماغيه. يا ساتر. ليه؟ العيان اللي بيشخر ده ونفسه بيقطع اثناء النوم، قطعه النفس دي بتقلل الاكسجين قوي، وثاني اكسيد الكربون بيعلى قوي. لو العيان ده ما فاقش او ما قامش او ما صحيش مش هيصحى. ما يصحيش؟ يعني لو ما يعني ايه؟ دلوقتي انا انت دلوقتي بتحسي ان انت اتخنقتي، مش بتقومي؟ بعمل. طب ولو ما قمتيش؟ بقوم. خلاص باي. كأنه واحد خنقك. سيمبلي، انا بديها لك سيمبلي. يعني معنى كده حضرتك بتوصي الست اللي جوزها بيشخر فوق يا حبيبي. برافو عليك. هو لما ده. ايه؟ يقطع نفس. هو بيشخر اهي ماشيه الامور. تمام. مطمنه طول ما هي سامعه الصوت. انما قطع لا ما ينفعش. خلاص اتفقنا. اتمنى ان انا اكون وصلته لك بطريقه سيمبل وبطريقه بسيطه. تمام. انا يعني حضرتك انا ما شفتش انا بصراحه انا بحيي حضرتك طبعا، لانه الحاجه احنا اولا لمسنا المشكله عند الاطفال. تمام. واتكلمنا عنها من كل الجوانب، وحذرنا الامهات وقلنا ازاي يقدروا يحلوا المشكله ديت، يعملوا عمليه اللوز او ان هم يشيلوا اللحميه او ان هم يهتموا بالموضوع قبل ما المشكله تتفاقم. بالنسبه للكبار وزي ما حضرتك تفضلت ده في خراب في البيوت كتيره جدا ستات. انا المعلومه بقى الجديده هي السايد افكت للشخير، انا دي ما كنتش اعرفها ابدا، وده طبعا تحذير وحضرتك بتدق ناقوس الخطر لكل ست بتتفرج علينا دلوقتي طبعًا. او كل رجل كمان. طيب ان حضرتك قلت توصل للسكته الدماغيه. على فكره في حاجه يا ميار كمان، يا ريت النقطه دي عايز اقول لك عليها. اكتشفتها وبقت فيري كومن. الشعب المصري كله عنده عادات سيئه، بياكل وينام، طبعا الافراط في التدخين، الحاجات دي. الشعب المصري فيه نسبه كبيره جدا من الشعب المصري عنده ارتجاع في المريء. الارتجاع في المريء ده بقى مرض العصر. انت تلاقي عندك ارتجاع في المريء وانت مش حاسه. مش عارفه؟ خبر. ارتجاع المريء بقى مرض العصر. طب ده احنا عايزين نتكلم عنه باستفاضه يا دكتور. هنتكلم في حلقه عن ارتجاع المريء، لانه فعلا انا اعرف من الاطفال ان ساعات بيجي مريض ويبقى كل قصته في ارتجاع المريء. ارتجاع المريء سيمبلي كده بسرعه عشان في عجاله بس في دقيقه. ان الحمض اللي في المعده او العصاره اللي بتهضم الاكل بتطلع في منطقه الحلق، فبتعمل زي تورم، تعمل قفله تخليكي تشخري. يعني انت لو خدتي برشام ارتجاع مريء، برشام حموضه بالبلدي اهو، برشام حموضه ما شخرش. ما تشخريش. حلو ده. بص لا مش كل الحالات. لا بس لا ما انا لسه قدامي. يعني انا حبيت اقولها لك باي ذا واي، لان الموضوع محتاج، يعني مريض الشخير ده انا عايزه يجيني وهو يبقى فاضي وانا ابقى فاضي ونقعد مع بعض، نقعد نفصص الموضوع، لان الموضوع فعلا مش هيجي يقابلني في لو حاطط في دماغه. مش موضوع رفاهيه يا دكتور ان انا بس زهقانه. لا مش رفاهيه، ده موضوع مرضي وكوارث. برافو عليكي. فيبقى عامل حسابه انه هيجي انا وهو مطولين مع بعض لحد ما عشان بجد يتعالج، عشان يدعي لي
انا نفسي يا دكتور بدعي لك دلوقتي من المعلومات اللي انا خدتها كأم وكزوجه وكأخت وككل حاجه، لان فعلا انا استفدت جدا. دكتور محمد مصطفى الزيادي، استشاري جراحات مناظير الانف والاذن والحنجره ودبلوم جراحه الليزر، معهد الليزر بجامعه القاهره، وعضو الاكاديميه الامريكيه لاضطرابات النوم وعلاج الشخير، وعضو الجمعيه العربيه لامراض الانف والجيوب الانفيه. شكرا جزيلا يا بروفيسور، النهارده نورتني وفعلا انا يا جماعه عايزه الفقره دي تشير كتير جدا للستات اللي بيعانوا من مشكله الشخير. بشكرك شكرا جزيلا دكتور محمد مصطفى، نورتيني النهارده وشكرا جزيلا لحضرتك. يمكن احنا معانا فقره دلوقتي مهمه جدا للدكتور محمد عادل بيتكلم فيها عن دكتور احمد عادل بيتكلم عن موضوع مهم جدا هيهمكم، لكن بعد الفاصل خليكم معانا.